السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الاخوان، مرة اخرى كنتواجدوا في المقر الرئيسي ديال الشركة ديال الفا باش نتكلموا لكم على ال triporteur الفا الاخوان، اللي كيتعتبر احسن triporteur حاليا في المغرب. بالنسبة للشاسي ديال ال triporteur الفا الاخوان، راه كيحتوي على tube carré صحيح من حديد متين الاخوان، اللي كيمكنوا من الخدمه، يهز الحمولة ثقيلة الاخوان. بالنسبة لل poirier الاخوان، راه واسع، اللي كيمكن triporteur باش يشد التوازن في الطريق ويهز حمولة ديال طون حتى لطون ونص الاخوان. بالنسبة للامات، ماشي اربعه، ماشي خمسه، سبعة ديال اللامات الاخوان. ضربوا معايا الاخوان، الفا دارت اربعة ديال les traverses القدام باش الموتور يكون اكثر متانه واكثر تحملا. الطبلة ديال triporteur الفا الاخوان، طبله كبيرة وصحيحه مع شاسي مزيان قوي ومتين. كتخصهم ماكينة كبيره، اللي جات معاهم ماكينة 150 cc turbo، جوده عالية الاخوان، مرافقة لبواطه ديال ال marche arrière كبيرة ما كتهرش، صحيحه ما كتهرش، ماشي بحال les boîtes اخرين. الاخوان، ضربوا لي على ال réservoir ديال triporteur الفا، شوفوا الجمالية ديالو والسعة ديالو الاخوان، اللي كتمكنكم من الخدمة النهار حتى اليومين بلا ما تمشيو للبومبا ديال l'essence. الاخوان، ال fourche ديال triporteur الفا فيه سيكات غلاض متان، من احسن ما كاين في السوق واكبر ما كاين في السوق، كيعطيونا سهولة وراحة في السياقه وكيساعدوا على التوازن العام ديال triporteur الفا. الاخوان، الرويد ديال triporteur الفا غلاض ومتان، فيهم crampons غلاض، كيمكنوا ال triporteur يشد في الارض مزيان وكيساعدوا ال triporteur الفا باش يهز حمولة كبيرة بسهوله. يا سلام على الركبة في ال triporteur ديال الفا الاخوان. المهم، اللي بغى triporteur الفا يجي للمقر الرئيسي ديال الشركة اللي كاين في شارع واد الذهب، وعاوتاني كاين عندنا في القريعه ومحلات اخرين في كازا، وكاينين في موزعين معتمدين ديالنا في ربوع المملكة الاخوان. ومرحبا بالجميع، وغنخلي لكم localisation ديال المقر الرئيسي في كازا والنمره التليفون، اللي خاصو شي حاجة يتواصل معنا الاخوان ويجي في عين المكان، وما يكون غير الخاطر ديالكم الاخوان، ومرحبا بكم.